السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا زغيانا يدين بستان المستظل. يانا يدين بستان المستظل إذا زغيانا رسول صلى الله عليه وسلم مدينة شريف مزفولة مطلع الشرار إذا زغيانا رسول صلى الله عليه وسلم للنيل نبير استقبال جلد زغيان. سبحان الله عند الله حضر قصر وطو وقوا يهودي منشي رسول صلى الله عليه وسلم رخيال قريارين او مدينة ولوال هذا جدكم توارر بيقود الشين جدكم ماني بيقود توارر بيقود الشين مدينة ولا يفتدني اللي رسول صلى الله عليه وسلم انتظار قريب الله تو سبحان الله إذا قيانت رسول صلى الله عليه وسلم للمدين يوم تقوى قوة تكيل زبارني كهذا بئر عزق اكوى يبا يوم تكيل بعدين إذا قيانت رسول صلى الله عليه وسلم رفوله إجلاس مدينة ولا الشهادة تولي زيت نهي بيلر قرم فرير رسول صلى الله عليه وسلم رجسي مبارك وريد حضرت أبو بكر رضي الله عنه تاين رسول صلى الله عليه وسلم ريد نيزر هيرم ليري نيزر في النيل دخار هيرم فينتو رسول صلى الله عليه وسلم رمتا مبارك وردي او بيان المدينة ولا خندي لا خوش يولد هدي الرسول صلى الله عليه وسلم اشهد الله اري ازغيانت سال دي انا كنو مناجده علامات حضرات ابو بكر رضي الله عنه در جسمتو خور لفلا يرين زيان ايرم الله خور فينتو يان ليري رسول صلى الله عليه وسلم متا مبارك وريد دنيا تدوري كده سبادي والله ان الله ادور روجر غرمتو رسول صلى الله عليه وسلم حفاظت غرد بيلر غرمتو عند الله أدور مع أنه دنوزا صفرته الشدي يا الله رسول صلى الله عليه وسلم صحب أديب الله هذا الله هدي المستظل يا الله كي باقي يا سبحان الله ينفول ذاك رسول صلى الله عليه وسلم الله قباء مدينة شريفة انتو زايرين مسجد قباء بنجي ودوام ماضي زي أنك مسجد قباء معروف هسي زاقيان أنا رأسه يا الله رسول صلى الله عليه وسلم فولا مدينة شريف مزايري قول لي الدين قر يا الله سبحان الله يا الله الحمد لله رحمة المداسي يعني فولا قر اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله رسول صلى الله عليه وسلم الله بوليار مكة بعير جلق خنا قرن واشيل خنا ترن واشيل أدك السن واشيل فولا زغيانت بشيل انتو الله تبارك وتعالى يا رسول صلى الله عليه وسلم الله كل دين زغايوغي وديشوغي غوروغي اسلام ومشرق مغرب فوسغو يا الله يا رحمن يا رحيم زي الله ينكي رسول صلى الله عليه وسلم الله تي مسلمان الله تي دشول بلاد والكل دي فيليو يا الله ارقام روحنجي وقت ما بشي سنتم مجد كما داسي يا الله فولا زغات رسول صلى الله عليه وسلم وشيل فولا زغات يا الله آر قوم ری خاص گرتون رحمت کرو هر مسلمان ری رحمت کرو او الله فرشانی ولا منشر فرشانی ری زایل گری فلا خذ ولا منشر خذ فوزی هری والله توفیق دهانا کی مرگیو دل خذ فوزی نفریاری او الله توی ادای کرو او الله ر گناه ر معاف کرو هر ما بفر گناه ر معاف کرو او الله ر ما بفر خبر ر جنت ر باقی زبانو یا الله ر و تعالى ما بفو تعالى فوزیان و تعالى بوین و زماین و بیگونن و یگنا گشتی و جنت الفردوس الاعلى مزتاتری والله توی زاگادو سبحانك الله وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.